نوجدوا العشاء كيف كيف ونديروا حاجة سهلة وبنينه. ارواحوا نديروا كيف كيف هاد الكراتان، يا ودي لو كان تعرفوا شحال بنين يجيكم، بزاف بنين مشخشخ ومعمر بالبنه. المهم الوصفة بزاف سهله، رايحين نطيبوها غير في وقفه. نبداو ب la farce، نحط شوية تاع الزيت نخليها تسخن شوية ونقلي البصل مليح حتى يتكرمل، من بعد نزيد له la viande hachée ونتبلو بالملح وفلفل الكحل. هذا واش رايحة ندير ونخليه يطيب. ومن الجهة عندي هاد les pâtes تاع غاريدو، انا حنستعمل اليوم هاد النوع، نحطو يطيب في ماء مغلي مع شوية تاع الملح، نحطو يطيب على نار متوسطه واحد 10 دقائق ونطفي عليه. وفي الكسرونه نحط مغرفه معمره تاع الزبدة وغير الذوب، نزيد لها 3 مغارف كبار تاع الفارينه، نخلطهم مليح، من بعد نزيد لهم الحليب، نكمل نخلط على نار متوسطه وغير تتقال نزيد لها شوية جوز الطيب مع شوية تاع الملح وفلفل الكحل، ورايحين تتحصلوا على بيشاميل خفيفة بهذا القوام. انا حبيت نطيبو في هاد les moules، تقدروا تستعملوا moule كبير ضربه واحدة. نحط طبقه تاع البيشاميل، نزيد les pâtes ومن بعد البيشاميل ومن بعد ندير la viande hachée ونزيد نكمل بيشاميل من فوق. الطبقة الاخيرة نعمرها بال fromage râpé وندخلها في فرن مسخن مسبقا maximum 10 دقائق وخرجوه، ما تخلوش ينشف، غير يتحمر هذاك ال fromage من الفوق تقدروا تخرجوه وشوفوا معايا هذاك الزين. انا نحب نزيد له شوية معدنوس من الفوق ورافقوه بواش حبيتو. شهية طيبة والسلام عليكم.